هاي بنات، معكم ميمي من قناة إسوارة. التوتوريال اليوم راح يكون عن المطاط. فاللي راح نحتاجه هو شوكتين ولاصق كما ترون، والمطاط من اختياركم، وكروشيه. فيلا نبدأ. أول شيء سأخذ مطاط وألفه بهذه الطريقة على شكل 8 وأحطه في طرفي الشوكة بهذا الشكل. أخذ كمان مطاط وراح ألفه على شكل 8 وأحطه بالطرف الآخر، كمان نفس الشيء على شكل 8 وأحطه بهذا الطرف. كمان مطاطة أخرى وألفها على شكل 8، أحطها بهذا الشكل. لازم تحصلوا على هذا الشكل. بعدين أحط لون آخر، أجي هذه طرف وأحط كمان مطاط بهذه الطريقة. بعدين راح اخذ المطاطين بالاصفر والفهم على هاتين النقطتين في الشوكة. كمان نفس الشيء بالنسبة للجهة الاخرى، راح اقلب الشوكة اعمل نفس الشيء. أخذ لون آخر وأحط يعني نفس الطريقة، سأتبع نفس الطريقة إلى أن أحصل على الشكل الذي أريده. دائما أخذ المطاط اللي تحت في مطاطين باللون الأخضر، ألفهم بهذه الطريقة. نفس الشيء أقلب الشوكة عفوا. أحاول أنزل المطاط وأقوم بنفس الشيء. لما تحصل على هذا القياس، أو يمكن تحصل على قياس أكثر يعني على حسب الرغبة، سنأخذ قلم الرصاص أو أي قلم وأدخله بهذا الشكل. بعدين أخذ مطاطين وأحطهم بقلم الرصاص نفس الشيء بالنسبة للجهة الأخرى. على هذا الشكل. هذا التوتوريال إن طلب مني أكثر من مرة، فأتمنى إنه التوتوريال يعجبكم. بليز ما تنسوا تدعموا قناتي باللايك والشير والسبسكرايب. إلى اللقاء.